مولاي، شنو يفهموا العربيه؟ شنو يفهموا العربيه؟ ما نقول لهم دوكا يفهموا. ثورة مي تفك السلعة امكارا نخدم. اش يضرى؟ انا نخدم بلا بصل بلا طوماطيش دايا كان. سعيد الحق. اسمحي مولاي، لا معنى اورا ايفوك. سعيد الحق. انا خدمت الفارينه والدين. سعيد الحق. وتزميرارة تافارينت وستافاري مانيس. ذا الصحة مولاي. انا خدمت غريفين. سعيد الحق. ابرهان، اذا ماشي ثني. مولاي، او تلحى المحاجب، تلحى الكغاب. لا لا لا، سحق المؤمن، شنويين هذا؟ شنو الكعغاب؟ نكيني سناغ المحاجب، سال بصل ذا طوماطيش وقرايحات. الساقة. فهمان. يا مولاي، هادو مرقوها، فضحوا، حتى القبيليه فهموها. انا نقول نعلنوا عليهم الحرب. هيا برك، انا فارسي يرحم والديك. ما يبارككش فارس، عنده حق أو.